سيد الأنبياء والمرسلين، الشعراء الكرام، الضيوف الكرام، مسؤولي مكتبة الملك عبد العزيز العامة، نرحب بكم في مناسبة وطنية، في صرح وطني ثقافي. نشكر لكم هذه المبادرة. طبعا أنا بديت أرتبك من شفت علي العلياني أنك تصير مذيع أمام مذيع نجم، ف يعني أنا ما عندي كلام كثير بالنسبة لتقديم الأمسية، وبالنسبة للدكتور صالح اتفقنا أن نكون بكل وضوح باحترام المسرح. طبعا الأستاذ صالح والدكتور صالح صراحة هو مجدد في كل اتجاه منذ أن بدأ في تاريخه في الشعر، وهو يحاول أن يجدد على مستوى المعنى، على مستوى الشكل، على مستوى مسرحة الشعر. أنا ما أبغى أطيل في البداية، بس فيه مقدمة جميلة لنجم من نجومنا الكبار، كلمني أمس وقال بسمعك مقطع وش رايك فيه. قلت خلنا نفاجئ فيه الدكتور صالح ونفاجئ فيه الجمهور، فالآن المايك معاه عشان نسمع مقطوعة شعر في شاعر. مساكم الله بالخير. نص بسيط وعادي مليان حب وحنان وطفولة مشاعر ومنارة مبادي، يفوح بلهفة شمالية وضحكة رملة الوادي وعذوبة تمرة الديرة وفرحة ردة الغادي. تعرف النص من هو له؟ ما دام هو لنا كلنا، إذا هو صالح الباسق، إذا هو صالح الشادي. الأستاذ عثمان الغزيم أستاذ جيل صراحة في هذا الاتجاه، الشعراء يحملون له جميلة أنه أول فنان تشكيلي أدخل في لوحاته التشكيلية قصائد خالدة. أنا مهما تكلمت عن الدكتور صالح الشادي، لا في شخصيته كإنسان، ولا في شخصيته كشاعر، ولا في شخصيته كنجم من نجوم المجتمع، ولا كعالم أو دكتور في تخصصه. إحنا سوينا مقدمة عشان يعني تكون مختصرة بشكل كبير، وودنا أنكم تشوفوها على الشاشة. سيرة مختلفة جدا، لم يكن شاعرا فحسب، حتى وإن أحب ذلك، كونه أكثر رحابة من الشعر وأبعد مدى مما يريده الشاعر من قصيدته، مثل بحر يصفه كل من يراه عبر ما أحبه منه. عندما تنظر له من زاويتك كإنسان تجده أحد أهم الملهمين في العالم العربي، عندما تنظر له من زاويتك الثقافية تنهال أمامك آلاف من الصفحات لتاريخ مليء بالنجاحات والتجارب والأرقام، بين كتب ومقالات وقصائد ولوحات تشكيلية وألحان موسيقية تشكل شمالياً مختلفاً جداً. تجربة ثرية لا يمكن اختزالها في مقدمة أمسية كهذه. ابن القريات التي أخذ منها لقصائده رحابة الصدر تجاه الآخر، ليسمو بأحلامه نحو كتابة مجد شخصي وتاريخ ثقافي يشار إليه بالبنان. شارك أشهر شعراء العرب في أمسياته الشعرية التي قاربت 30 أمسية، بدءا من سميح القاسم وعباس جيجان، ومرورا بعمر الفرة وأحمد فؤاد نجم وغيرهم كثر. كتب أكثر من 17 أوبريتا أغلبها في الوطن، وتقاسم النجاح مع نجوم الطرب العربي في أكثر من 60 أغنية، بدءا من طلال مداح ومحمد عبده وعبد الله رشاد وعبد الكريم عبد القادر وغيرهم. إذ قلما تجد مطربا ليس لصالح الشادي معه أغنية ناجحة تغنى حتى اليوم،
من الناحية الأكاديمية نحن أمام دكتور متخصص في فلسفة التاريخ، له مؤلفات تجاوزت 30 كتاباً منشوراً، منها تلك التي أثارت جدلاً واسعاً عبر أطروحات ودراسات جديدة، وخصوصاً فيما يخص عالم الجن، تم نشرها في سلسلة من الكتب بلغ عددها ما يقارب 6 كتب موثقة بالمراجع العلمية الدقيقة، كما يليق بباحث وأكاديمي يريد ألا يمر مرور الكرام مثل صالح الشادي، مدرب المدربين المعتمد من قبل معهد أكسفورد العالمي، تم تكريمه من قبل وزارات ومؤسسات الثقافة في عدد من الدول العربية منها مصر والأردن والمغرب والكويت ولبنان والإمارات وعمان والبحرين وتونس وطبعاً السعودية. وعلى كثر ما سمعه من عبارات محفزة ومحبة، تبقى ذاكرته تحتفظ بالعبارة الأبوية التي قالها له الملك عبد الله رحمه الله بعد كتابته لأوبريت الجنادرية أثناء تشرفه بالسلام عليه: أهلاً بشاعر الوطن. فرح بها، مع أنه دائماً يقول بأن كل شاعر يكتب في الوطن هو شاعر الوطن، هذا غير كونه كاتباً صحفياً ومخرجاً مسرحياً وفناناً تشكيلياً ومحاوراً تلفزيونياً، وفوق كل هذا وذاك إنسان حقيقي تخضر حدائقك بقربه. هذا الشادي المختلف جداً، بحر من المعنى المتوهج والكلمات المتلألئة. بالنسبة للكلام عن صالح الشادي كشاعر وطن، فهذا أيضا يحتاج إلى مقدمة خاصة وكبيرة جدا وعميقة، كون الدكتور صالح غنى له تقريبا جميع الفنانين السعوديين في الوطن. أنا برضو ما ودي بعد أطول عليكم في الكلام لأنكم جايين تسمعون شعر، ودنا نستعرض معاكم يعني جزء من القصائد أو الأغاني الوطنية اللي قدمها صالح والتي تبرر لقب شاعر الوطن. نشوف سواء على عجالة، وبعدها نترككم مع الشعر ومع الدكتور صالح الشادي. أرض النور أرض الحرمين، من هنا من نجد بيت المجد دار المجد، من بلاد العرب أرض النور أرض الحرمين، من هنا بهذا الركب أهلا قد أتونا والتقينا بالعين، رجنا الدرب فلا المملكة تعتز بك يا تاجها ومولاها، سلمان يا رمز النفوس الحامدة كل الشعب يفدى، بيع مثل يد على القرآن، هذا ولي العهد محمد ابن سلمان، المنزلة والمجد والعز، المنزلة والمجد والعز والإيمان، بوركت يا محمد بوركت يا حيلان، بوركت يا محمد محمد ابن سلمان، صامي العظيم
شعبها الشعب السعودي العصامي العظيم. يدينا الله لا يغير علينا رافعين الراس عالي بنعز الكون فينا من 300 زمان حنا أسياد روح كيان مهرما مجد روينا من إمام إلى إمام وضنا بخير وسلام لا يوفيها الكلام يذهبون غير الله إلى الوغى رقصوها كل من حظى بالخير في خير لو كان الحمد لله طيب تبارك الرحمن قلبنا الفني وطننا كل الكلام اللي ولا قلناه كبير انت بغاك بطيبتك وبهيبتك فينا كبيرك معنا نموت وفيك عشق سرمدي السحر يحلينا الآن نرحب جميعاً بالدكتور الشاعر صالح الشادي. يا هلا يا ابو نواف، المايك معك طال عمرك والربع يبونك. الله يحييكم، مساكم الله بالخير جميع، كل عام وانتم بخير والوطن بخير. الحقيقة مناسبة مهمة ورائعة ومميزة أن نستذكر تاريخ تأسيس هذه الدولة العظيمة الفتية اللي أثبتت وجودها على الصعيد العالمي والعربي والإسلامي. الدولة التي لم تأتي وليدة الصدفة ولم تكن دولة طارئة على الزمان، بل تمتد بجذورها إلى آلاف السنين، إضافة إلى البعد السياسي اللي يمتد إلى أكثر من 300 سنة. هذا إنجاز عظيم وتميز ورقي يميز بلدنا العظيم عن غيره. الاحتفالات مهما بلغت ومهما كانت لن تفي هذا الوطن جزء من قيمته وجزء من معناه وجزء من مكانته في أعماقنا. وما الشعر والمقالة والمسرح وكل ما يقدم إلا جزء بسيط ويسير جدا من حجم محبتنا لهذا الوطن العظيم ولقيادته العظيمة. شكراً لمكتبة الملك عبد العزيز المؤسس على دعوتي وتشريفي بهذا الحضور، وشكراً لكم على تعنيكم ومشاركتكم معنا في هذا المهرجان الشعري، وأتمنى أن أقدم شيء يسير من محبتنا تجاه الإنسان وتجاه الوطن. شكراً لكم.
دارنا هذه عمار وعز وامجاد وكرامة، وشعبنا من خلقة الدنيا وهو شعب عظيم ومن قديم، وطبعها أم الفخامة والزعامة، ومن 300 سنة في حفظ رحمن رحيم، ومن بداها محمد بن سعود شوفوها عمامة فوق فوق الروس فوق وفوق برق وفوق غيم، وسالف هالأيام يشهد للملوك وللإمامة وللسيوف والمرهفات وللصراط المستقيم، من شموخ طويق إلى الخفجي إلى ساحل تهامة، الصدر واحد ونبض قلوبنا نبض حميم، والعروس اللي يدوس أطرافها نطحن عظامه، ويا الخصيم ابشر لك الويلات لا ثار الحليم، ودارنا هي دارنا ولو كثر الباغي كلامه، والله ان الموت دون سوارها فوز ونعيم، هذه اوطان الجياد ولا ربت فيها نعامه، هذه اوطان المثنى والمغيره من قديم. المملكه العربيه السعودية تعتز بك يا تاجها ومولاها سلمان، يا رمز النفوس الحية، يا هامة كل الشعب يفداها، أنت ربيع الحزم والحرية ودرع العروبة موت من عاداها، أفعالكم مشهودة مروية وفي كل يوم أفضالكم نقراها، بين البلاد بلادنا حورية والكل في عهدك يريد رضاها، رفعتها لين أخذت العلية وزرعتها لين أصبحت محلاها، دولة رجال وبالدول دولية والشمس عمر الليل ما غطاها، قرع الطبول بعرضة نجدية كنا صدى النبضات في صحراها، واندندنت كل انفزع مع خية وأعمارنا دون الحمى، واندندنت كل انفزع مع خيه وأعمارنا دون الحمى ننساها، عاشت بلدنا في سلام وفيه، وعاش المليك اللي سكن نجلاها، وبذن الولي رب الملا محمية ومنصورة بذنه وهو يرعاها، المملكة العربية السعودية تعتز بك يا تاجها ومولاها. تعتز بك يا تاجها ومولاها، المملكة العربية السعودية تعتز بك يا تاج سلماني، يا رمز النفوس الحية، يا هامة كل الشعب يفداها، المملكة تعتزبك يا تاجها ومولاها، الحزم والعزم والحرية ودرع العروبة موت من عاداها، وفي كل يوم أفضالكم نقراها، انت ربيع العزم والحرية لكم مشهودة مروية، في كل يوم أفضلكم
اللي فيه عهدك يريد رضا المملكة العربية السعودية تعتزبك يا تاجها ومولاها. في هذه المناسبة ما ننسى قائدنا الملهم وزعيمنا الشاب الرائع صاحب السمو الملكي سيدي الأمير محمد بن سلمان. والحقيقة لو جلسنا وكتبنا وتحدثنا لن نصل إلى جزء بسيط من حجم المحبة والشكر والتقدير الذي نكنه لهذا القائد العظيم. هذا التغيير اللي حصل في المملكة العربية السعودية تغيير تاريخي بكل المقاييس وتغيير إعجازي بكل المقاييس وتحول اجتماعي واقتصادي وسياسي لم يسبق له مثيل في التاريخ. يمكن أنا متخصص في التاريخ وقرأت كثير في تحولات الدول، دائما نلاحظ أنه التحول يقعد قرن قرنين عقد عقدين، ما يحصل هذا التغير خلال سنوات وجيزة إلا من صناعة عبقرية ومن رجال أفذاذ مخلصين ومن قدرات متميزة. وجه البلد الآن أصبح مختلف تماما، مضيء وجه البلد، شوفوه زان وتورد، وروح الشباب استوطنت في عروقه، والصبح صبح المجد فينا تجدد، وأحلى صباحا سرنا في شروقه، عهد جديد وسيده وافي العهد، مستقبلا بالخير لاحت بروقه، يكبر حظ المملكة في محمد حبيبه هلي حطها وسط موقه، ابن الزعيم الصيرمي أخضر اليد ونسل الإباء والعز وعذ بعذوقه، عن هيبته يحكي لنا شامخ الحد، وعن طيبته فوق ومحد يفوقه، وعن نظرته بعيدة ما لها حد، وعن سيرته صعب الصعب ما يعوقه، عضيد ملك الغرة الشمس ممتد ما تلحقه لو صاف كايد لحوقه. عيم الصير مية أخضر سلا الإبا والعز وع شمخ الحد دائما الوطن في القلب ودائما الوطن في الروح. ومثل ما قلت لكم مهما بلغ الحديث عن الوطن لن يفي حقه. في سكان في هذا الوطن، في أهل، في أبناء، في أمهات، في أجداد، في جدات، في حب، في عشق، في غرام. يبتسم علي العلياني طبعا جاوبت الغرام. يا بنيتي ما عاد طير الهوى طير،
قص الزمان من الجناح وطرحنا، راح القمر عنا وجانا قمر غير، ما هو بلنا نوره ولا به فرحنا، من أول والبال ما فيه تعكير، والقلب خالي والولع ما فضحنا، كنا بليلة للصبابة مساهير، كم نجمة نادت علينا ورحنا، يا ما قطعنا للملاقى مشاوير، ويا ما على شاطئ المحبة سبحنا، ويا ما لقينا من زيون وغنادير، ويا ما جرحنا بالهوى وانجرحنا، واليوم شبنا من كثير التفاكير، ولا عاد للسكر طعم في بلحنا، قلنا الوقت انفات تصبح على خير، وارتاح منا وقتنا واسترحنا. إذا أمكن دقايق صمت أبحكي لك عن المنجل، عن الغريد في دوحة الطرب والفن، عن الإنسان والأحيان والممكن. أنا جيت لسواحل طرفك الساهي، مع شباهي من حدود الوطن من حدنا القاصي، أبتعلم لغات العالم الرابع، أبعرف سر ذاك المعجز السابع، أبشرب كاسة الشاهي، أبقرأ حسنك الباهي، أبسمع وش يقول الموج بعيونك، وبتمعن يمكن أتمدن وصير المختلف جدا. معي مصباح فضة من ثمن كثمن ألوح فيه قدامك، معي شاعر غريب وطيب المعدن وثوب أطهر من أحلامك، ومعي ريح تشيل أهلي ونفح الشيح والسوسن، ومعي أيضا خيال أيسر وفكر أيمن، وبال بالهوى سالي، قصيد يفضح هبالي، قلب أميله يمك مثل ما ميل عقالي، شمالي غير كل الناس شمالي مختلف جدا. أنا يا المترفة من قبل أعرفك وأعرف الكهرب، ضويت الليل بإحساسي وشفت الذيب والعقرب، وزرعت بمهمهات البيد نوري وقلت لا تغرب، وعلمت الوفاء وشلون ما ينسى ولا يكذب، وخويت الطموح وقلت لا ملجأ ولا مهرب، وعانقت النجوم أيام وعاشرت السهر وانجب، وتعلمت بسنين الصبر كيف أشرب صميل الحبر، كيف أجمع وكيف أطرح وكيف أقسم وكيف أضرب، وقلت لخاطري غني فلا غيرك لي المطرب، قلت لناقلات الغيم ولن بنكد ولن، قلت لكل عين وعين حرام الدمع لا تبكن، عرفتي ليه؟ لأني بايع الدنيا ولأني شاري الدنيا ولأنك عكس الدنيا ولأني مختلف جدا. علامات التعجب ليه على وجهك بدت تكثر، كأنك تسأليني عن سماري وليه أنا أسمر، وليه أن الطفل يكبر، ليه الأرض تتفجر، ليه الصدق صار أعنف من الزلزال أو أخطر، وليه أن الحداثة في الشعر تهويم مستشعر، وليها حبنا العالي، ليها موت في المرمر، بديهيات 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 لا أكثر. أنا هذا أنا مثل الحزن وسط العزاء عادي، مثل الزغاريد البهيجة بالفرح عادي، مثل النفاق اللي سكن بعض البشر عادي، مثل المطر مثل ابتهالات الخزامة والزهر عادي، مرن ثلاثين علي وكن ما مرن، هذا أنا صالح هذا أنا الشادي ولكن مختلف جدا. نواف نواف ايش رايك تجتد سينا؟ لا لا أنت أكبر مني. لا لا سريح لا عشان بس طول عمره حنين ترى. على فكرة أبو نواف ضرب بالبروف عرض الحياة بس عشان تعرفون الأخيرة شيخة الحور وقمرهن بيضهن وحلى سمرهن
واجمل اجمل من عرفت من العذارى، اكمل اكمل من مشت بين العذارى، والمحال الممكن الصعب السهل البعيد اللي وصل، وشهقة الشعر وزفيرة والأخيرة. الأخيرة شيخة الحور وقمرهن، بيضهن وأحلى سمرهن، وأجمل أجمل من عرفت من العذارة، أكمل أكمل من مشت بين العذارة، والمحال الممكن الصعب السهل البعيد اللي وصل، وشهقة الشعر وزفيرة والأخيرة. ريحيني من أبو زيد الهلالي والملوح قيس، اقلبي التاريخ بعيوني تعالي، اشرقي بلقيس، امنحيني بالشهر حصة غرام، درسيني في مجازات الكلام، علميني الفرق بين المبتدأ وبين الختام، عافوا الطلاب جهلي وفكري المسكون حيرة، وعفتنا التدريس والحصة الأخيرة. ازعلي ما أقول حدك، سافري في كل وقت لديرة عنادك، وصدك عاتبيني اعزفيني انزفيني، من يردك آه يا حلوة العتب لا من تحدر فوق خدك، وآه يا حلوة الرضا عقب اشتعالاتك وشدك، لولا لحظات التغلي والتظلم والظليمة ما عرفتك يا التجلي، ولا غدا للأنس قيمة، ولولا ذلك يا الظما ذيك الظهيرة ما عرفنا عزها ولا قدرها القطرة الأخيرة. في مساحاتك يضيع الهم يرتاع برحبها، كنها جبال الجليد وكنك الشمس ولهبها، تزرعي شكواي واطلع غنوة يصدح طربها، تمنحي ظلماي صافي نورك الأسنى ولبها، تاخذيني طفلك المطلي شقاوة، تغسليني بالدموع وتمسحيني بالتلاوة، وتبهجي حزن السريرة وابتسم لك واعزف الآه الأخيرة. اعذريني لو بخلت أحيان وأحيان بكلامي، لهفتي لك يا غرامي دوم تسرقني كلامي، ومسمعي من ثرثرة شوقي يا غار من لساني لو تغزلبت يا غار، وداخلي ديرة وشيبان قدامة ودهم بالاختصار، والحكي ريح ومراكب لليتامى ولا على أرضي بحار، والمعاني لص بين الناس بارع والحرس في كل شارع، وابتهالاتي كثيرة ارتجلها بس في اللحظة الأخيرة. طال عمرك أو قصر ما همني، ما دمت أنا عمرك، ما دمت أنا أمرك، ما دام شعري جلستك ودلالك وتمرك، وما دمتي في عرشي الأميرة كل عام وانتي بخير، كل عام وانتي الأخيرة. قالت ولد مجنون، قلت عاشق مجنون، من خلقة الدنيا ومثله ما خلق بالناس مثله، رغم قسوتهم حنون، أسمر سقتها الشمس ماها لين فوح في مداها وادهش الليمون، وأبيض من أوراق السحاب ومن عباب الماء ومن نبع العيون، روحه غمامة من سما، بوحه ضمى، نوحه رفيف غصون موزون، لكن لا سمع صوتك تبعثر وانهمر واختل فيه الكون، ومحزون لكنك تنسيه الحزن كل ما حضن طيبك شقاه وهدهده بالهون، ومفتون لكن فتنة العاشق مراتب، ومن تكوني عشقة إحساسه طبيعي لو رفع راسه وعاش بمرتبة مجنون. قالت ولد مجنون، قلت عاشق مجنون. تدرين وش معنى مساء الخير؟ تدرين لا طارت من شفاهك من اللي يطير، عقلي يطير وكوكبي يفتر عكس الاعتياد من الطرب،
والمستحيل يصير. تدرين وش معنى مساء الخير؟ تدرين لا طارت من شفاهك من اللي يطير عقلي يطير وكوكبي يفتر عكس الاعتياد من الطرب والمستحيل يصير. آمنت بالله القدير حل الدفاع والبرد فارقني وفل الزمهرير ورجعت حي وقلت حي الورد الأصفر والعبير حي الصباح اللي تشابك بالمساء حي الحرير حي الحياة اللي طعمها يشبه الجنة كثير. قولي مساء الخير أورق أنبعث أكون ولا تسألي وشلون مجنون ومنقولي بربك يسأل المجنون إلا واحد مجنون قالت ولد مجنون. أبغى أضيق صدوركم شوي في قصيدة يحبونها الشباب وطلبها مني الأستاذ علي حبيبنا ودائما يرددها مع أنه ما في شيء يضيق الصدر. في قصيدة اسمها الفرج. دائما الإنسان يمر في مواقف في حياته يتعرض للخذلان، يتعرض للخذلان من صديقة من رفيقة من زميلة من شخص يتعشم فيه الخير يتأمل شيء ولا يحدث. والخذلان ليس بالضرورة أن يكون خذلان مادي، أحيانا خذلان معنوي أحيانا. وما في إنسان مننا إلا مر بتجارب في حياته، تجارب عاطفية ونفسية وإنسانية، واحتاج إلى الآخر ولم يجده. وأنا أعتقد العلاج الحقيقي لأي شخص يعتز بصداقة صديقه أن يكون مقرب منه في أوقات الشدة، حتى لو بالعبارة لو بالكلمة لو بال والإنسان اجتماعي بطبعه. يوم ضاقت قلت وينك يا الفرج؟ قال جيت وشفت حولك ألف صاحب وخفت أسبب لك حرج. يوم ضاقت قلت وينك يا الفرج؟ قال جيت وشفت حولك ألف صاحب وخفت أسبب لك حرج. ارتكيت بس وين اللي يشيل الحمل وينه؟ وين ذاك اللي ذخرته للظما قطرات وينه؟ وين ابو الفزعات عني ما قدرت القاه وينه؟ من لمحني فوق كف الموج فض وكسر الواح الرجاء بيني وبينه. حز نفسي غص في حلقي ورض كل ضلع لي معاه وغض عينه. يحسب اني متهم ولا درى اني حي لكن مت من خنقه يدينا. يا الفرج صاحبي ما شفت زوله من فقدته يوم شده بس لو جاني على قلعه عيوني حالف اني ما ارده. والموده يا الفرج هي الموده صاحبي ما لي بصده صاحبي روحي عرينه ولو نصاني والنواصي عش بقبري والله اني غصب لحية ثم عينه. ارتكيت وطحت والجلمود ناخ. آه يا كذب الليال البيض وآه يا ظلم السباخ من مشاها ولا وراه زنود تبري الكبد داخ. يا كثر ما خيبت ظن اللبيب يا كثر ما غيبت وجه قريب يا كثر ما شاف منها أبيض النية وشاخ. ارتكيت وأثر ظلي ما يمون وأثرني كومة أطعون من غلات أصحابها ما قدرت أقول آخ. لي مبادي وصاحبي لو جار منها الجور عادي صاحبي لو هو بخل برضاي عادي صاحبي لو هو قتل ذكراي عادي صاحبي يبقى العزيز الناصع اللي له ودادي ودام أنا ستره وثوبه صاحبي ما أقول عنها بدن وتوبه. يا هلابه وبعيوبه وبذنوبه يا هلا إن وصلني يا هلا إن قطعني يا هلا صاحبي ولا فلا. والغلا نعمة كريم وساقه الكل الملا. ويا الفرج حاول تحب دام لأهل الأرض رب ولو تشوف أصحاب واجد حول قلبي لا تعاند. السواعد من سراب الحصايد من يباب الشعر كذاب خلف التالة الشوارب خاذلينك
ولا تخاف من الحرج لو قيل وينك، كلهم مثلي تراهم بالنهاية طالبينك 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 يا الفرج. ويوم ضاقت قلت وينك يا الفرج، قال جيت وشفت حولك ألف صاحب وخفت أسبب لك حرج. خلي طلعنا من المود كذا بمقام صغير، بسمعكم هاني شعر بعد شوي. أعطى المايك يا صديقي. الشيب ما في أحد عمره الزمن هذا الشيب يجي من 15 من 14 قبل. الشيب يشوفه على رجال شايب عود طق 50، الآن أشوف شباب والله العظيم 16 17، ما أدري ليه يعني إيش السبب ما أعرف. الشيب هذا الضيف الأغبر زارني، والضيف له حقه وله تقدير، وأنا على ما شفتني يا طير مثلك أفز من الصدى، أحتاج مثلك للمدى للبوح للتعبير. خذني أنا المخنوقة بتنفس، خذني مدام أن المساء عسعس والدار صارت غير. الشيب هذا الضيف الأغبر زارني، والشيب والضيف له حقه وله تقدير، وأنا على ما شفتني يا طير مثلك أفز من الصدى، أحتاج مثلك للمدى للبوح للتعبير. خذني أنا المخنوقة بتنفس، خذني مدام أن المساء عسعس والدار صارت غير. يا طير يا رفراف خذني ورا الأطراف، خذني وأنا المسؤول عني لا تخاف. الحزن من ربعي وعشقي من عرفته ما تغير للصبايا وللرغيف الحاف. يا طير يا رفراف خذني ورا الأطراف، خذني وبحكي بصمت للشيح للقيصوم للعزاف عن قصة غياب المطر وعن طعم هالدنيا بدون انصاف. يا طير خذها من قصير أبقبل التقصير، لكن ضيف راسي لا يهون أو يلحقه تعكير. الشيب من جيت أنزعه قالوا مردك للبياض، وكل شعره بأربعه قلت أرفعه قالوا كثر جهلك ولا لك اعتراض، والحقيقة موجعة آه يا هي موجعة أنك تطول الشمس والبرد يسريبك، وآه يا هي موجعة أنك تشوف مرايتك تفرح بتعذيبك. يا أنت يا طيبك أشغلت نفسك في باب من البشر غابوا، ودورت العذر لغيابهم وفي غيبتك ما دوروا إلا عذاريبك. تعوذ من إبليس ومن هالناس ومن طيبك، يا أنت يا طيبك لو لاح لك وجه من الماضي تشجع واصفعه، ما ينفعك مثله غبي ولا تنفعه. والشيب لو زارك وقارك فيه حييه ثم حييه ثم حييه ولا تقلعه. الشيب مثل أحلى القصايد روعته في مطلع.
يهمك ومن متى كانت عباراتي تهمك ومن متى كان الشعر ولا أنا حتى أهمك. اكتشفت اليوم أني كنت ماضي، كنت شاعر يحترق يملأ حياة إنسان فاضي، واكتشفت أن الهوى ما هو بدمك، كان شيء من الوهم، كان افتراضي، يعني في تعبير سطحي، كان سطحي، كان ممكن ينتهي أو ما يهمك. كان ياهي توجع القلب وتذله، كان يعني العرش ما عاد بمحله، يعني دور لك مكان، يعني كل اللي حصل غلطة زمان، يعني شف لك تاج غير وصولة جان، يعني مالك حق تحكي، يعني مالك حق تشكي، يعني غيب بهالعجاج ولا تبان. كان عند الناس تعني كان، يعني موجود له أبعاد، حقيقة له كيان، يعني نيران غضب ريح وحريقة وعنفوان. وعندك انتي كان كلمة من بعض ما قال فمك، يعني من ذاك الكلام اللي يعدي في سلام ولا يهمك. عندك انتي يشهد الله ما ضعفت، بس عند الحب من طبعي ضعيف، حبي اللي فيه من قلب اعترفت، وغيرها وهام انت خاف ولا تخيف. لا تقولي يا لطيف شاعرك لو جاع يخبز من ألم جوعه رغيف، شاعرك لو شاف ضيف يصير عند الضيف ضيف، شاعرك وبل ورفيف، شاعرك من وين ما رحتي وليف، شاعرك من وين ما جيتي وليف، شاعرك حريف. أقصد أنه لا نوى الصعبة كسرها، وأقصد أن قذيلتك يعرف شعرها، لمها ياما ولو يبغى يلمك، وبعد هذا ما يهمك. استويتي صار لك عنقود يغري الأرض ويفجر ضماها، استويتي صرتي أشهى من عروق الذكريات ومن صباها، استويتي بس من وين ارتويتي؟ من سقى روحك حياه ومن رعاها؟ من وصل فيك النجوم ومن تباها؟ من هذاك اللي على صدره غفيتي؟ من يكون الله أكبر كيف عنه ما دريتي؟ استويتي استويتي وبان لي وجه الحصاد، آه يا وجه الحصاد، آه يا ذاك الشحوب اللي تلاطم بالسواد، آه يا ذيك الخدود اللي يصفعها الرماد. ما وفت أو ما وفيتي ما يهم، ومن يقول أن الوفا همي وهمك؟ ارحلي ماني بيمك، ارحلي كان يكتبين ولا يهمك. ومن متى كانت عباراتي تهمك؟ من متى كانت شعر ولا أنا حتى أهمك؟ اكتشفت اليوم أني كنت ماضي، كنت شاعر يحترق يملأ حياة إنسان فاضي، واكتشفت أن الهوى ما هو بدمك، كان شيء من الوهم، كان افتراضي، يعني في تعبير سطحي، كان سطحي، كان ممكن ينتهي أو ما يهمك. كان مقصوص الأظافر لين قاسي وطاهر، أبيض النية بشوش لا ينوش ولا يحوش، وانقفل باب الرموش ينام خدران المشاعر. كان مقصوص الأظافر لين قاسي وطاهر، أبيض النية بشوش لا ينوش ولا يحوش، وانقفل باب الرموش ينام خدران المشاعر. كان يطفيه الهوى ويشب من حب جديد، كان يشعل في سراديب النوى موعد ومليون عيد، وبين تنهيده وجيد، بين يمكن أو أكيد، يوزن أوتار الوريد ويعزف النبض بمزاجه. كان ما له في هداة البال حاجة، يا كثر ما لم حوله من فراش، ويا كثر ما طلق حجاجه، ويا كثر ما أعطى السعادة من طناش، ويا كثر مطلق حجاجه، من بغى يلقاه يلقاه الغباش، ما حد يلحق عجاجه. المعين في علوم الحب واستاذ قدير، كل ما حلق يطب وكل ما وقع يطير، كان طير صافق الجنحان طاير، كل ما لاحل هجير ونادته عذرا يهاجر. اسألوني عنه أكثر، اسألوني وتذكر المحيط اللي بقى فيه الملاح
وعذبه الصافي تبخر الخضار اللي على جوع الرياح جاد لكن ما تكسر الوضوح اللي سرق لون الصباح وانسجم في وسط دفتر اقروا اسطورة الحياة اللي كتبها ما كتب شيء ولكنه شطبها غانية تضحك عليه وغانية يلعب عليها يشتهيها وتشتهيه ولا تبيه ولا يبيها غاية له ما طلبها غلطة له ما ارتكبها حظ لكنه مقدر ومن يعيش يشوف أكثر قصته مثل الكتاب قصة وأول وآخر من قراها صارت بعينه سراب وصار شاعر. ورا الأبيات بات ولا صحة معنى ورا الأبيات بات ولا صحة معنى ولا معنى لبيت ما تلطف أو ستر معنى وحنا ما هزمنا الريح لكن ما حنينا قلوبنا إلا المواجعنا وحنا ما نعرف نصيح لكننا نوكل بالألم والحزن أصابعنا ونسقي اليابس من الليل إذا عسعس مدامعنا ولا نحتار بعيدين المدى حنا وفينا نعرة الشعار لنا في كل نجمة دار ولا منا نزلنا أو تمشينا على ظهور السحايب هلة الأمطار ولا منا صدحنا والقمر غايب ضوينا ديار وإذا عشنا نعيش كبار وإذا متنا نموت كبار فلا رأس يطوعنا ولا باس يلوعنا ولا تكرار نموت وعيبنا في طيبنا وأنثى إذا هزت بدنها تامر وتنهى وتضيعنا نموت بعشقتك يا بنت آدم موت من الميلاد ألين الموت من أول ما تعلمنا مبادئ التربية والتوت من أول ما سبر خطواتنا غاوي من أول ما ولد عكروت نحبك موت نحبك مو لأنك تشبهين الشمس لأن الشمس تشبه لك ونحبك مو لأنك تشهدي للشمس لأن الشمس تشهد لك ونحبك مو على كيفك نحبك غصب عن أهلك ولو قالوا كثر جهلك نموت بعشقتك يا بنت آدم موت من الميلاد ألين الموت من أول ما تعلمنا مبادئ التربية والتوت من أول ما سبر خطواتنا غاوي من أول ما ولد عكروت نحبك موت نحبك مو لأنك تشبهين الشمس لأن الشمس تشبه لك ونحبك مو لأنك تشهدي للشمس لأن الشمس تشهد لك ونحبك مو على كيفك نحبك غصب عن أهلك ولو قالوا كثر جهلك تقول أشعارنا هيهات لأنك حكمة الأبيات ولأن الشعر يشهد لك وعلى مهلك على مهلك على مهلك على مهلك تسلي في مواجعنا فدا عينك مواجعنا وكل الحزن والآهات ورا الأبيات بات ولا صحة معنا ولا بيت تلطف أو ستر معنا وحنا ما هزمنا الريح لكن ما حنينا قلوبنا إلا المواجعنا أحب الصمت وجنونه وصمت الصمت وسكونه وهذه فلسفة حبي وذا قلبي أخاف أحكي وسبب جرح أخاف أشرح ويضيع الشرح وأخاف أشرح ولا أوفي ويضيع الشرح حروفي قاصرة جدا وأنا قاصر بفن الطرح والإلقاء أجر المبتدأ وانصب وضم الياء أنا خريج كلية أصول الحب أعرف الجرح من نظرة وأعرف الطب ولكن علتي التعبير أحس أني صغير صغير بالتعبير والتفسير والتصوير والتسخير وأحس أن الحروف أقزام أمام الشوق والإلهام إذا ما شفت محبوبي بعد عمري بعد بردي بعد شوبي ترى في الصمت آلاف اللغات تعيش وفي وسط اللغات حروف تطير بلا جناح وريش تغرد والنظر يسمع تقول لين الفجر يطلع تترجم حالة الإحساس بالإحساس تقول إنك
أحب الناس وأغلى الناس وأحلى الناس وأعز الناس. حديث الصمت يا زينة حديث الصمت، بين عيونك وعيني، بين فتونك وبيني، يخلي نبضك الولهان يسافر في شراييني، يخلي نبضك الولهان بلا صوت يناديني. حديث الصمت بها تعلمت أنا وشلون أتعدى مساحات العمر كله، وسابق مستوى التفكير وشلة، وفكفك لغزك المدفون وحلة. لجل حبك أنا نجم غدا ساطع، وفي حبك أبتمرد على الواقع، وبكتب ألف قاموس يضم أول حروف اسمك، وبصنع ألف ناقوس يدق آخر حروف اسمك. ترى علمي وكل العلم قطرة من بحر علمك، وترى عدلي وكل العدل ثواني في زمن ظلمك. أنا ما أقول أحبك، قديمة قولت أحبك، عقيمة قولت أحبك، سخيفة قولت أحبك، عديمة ما لها معنى ولا مضمون، عديمة كأنها شمعة بشمس الكون. تعديت الهوى والحب، أنا في مرحلة لا حب تفوق الحب والتوصيف والتحريف والتخريف. أنا حبي تعدى الحد، أنا جمرة بعز الصيف ما تتبرد. أنا ما ودي أطيل عليكم، طلب مني صديقي، طبعاً كنت أتابعه وأنا بالابتدائي، كان يكتب في مجلة فواصل، إنسان عظيم ورائع، من أجمل الإعلاميين والصحفيين والأدباء والشعراء، من الشباب المتفوقين جداً، كان من أوائل الدفعات العسكرية، طبعاً هو ضابط مهندس صواريخ وضابط، وضحى في كل الأشياء الجميلة من أجل شغفه في الإعلام، ومن يوم ما كنت صغير سادس خامس وهو دائماً يوجهني كيف أكتب وين أروح وين أجي إلى يومنا هذا. طبعاً طلب مني أني أقدم فصحى، وهذه نقطة مهمة، أنا هذا الكلام أوجهه لكل الأصدقاء في وزارة الثقافة وفي الجامعات. الشعر العامي ثروة وطنية حقيقية، وهو الديوان الحاوي لكل تفاصيل المجتمع التي لم تدون من 300-400 سنة إلى اليوم. وأذكر أنا في رسالة الدكتورة كانت عن العادات والتقاليد في المملكة، 80% من المنجز الكتابي اللي تحقق أخذته من شفاه الشيبان، كانت عبارة عن قصائد نبطية، خذينا وصف اللبس ووصف الحال ووصف الحروب ووصف. أنا شايف الآن أنه الشعر العامي ينظر له بنظرة أقل مما يجب. الآن حنا في عام الشعر العربي، العامي يجل شعر مكسيكي، العامي شعر عربي، والشعر العامي بكل تفاصيله وألوانه وغزارته يعتبر ابن شرعي للغة الفصحى. واللي قرأ في لسان العرب، ولا لابن قزمان، واللي قرأ في رسائل كثيرة في موضوع اللغة والاشتقاق، يجد بأنه الشعر النبطي أو الشعر الشعبي أو الشعر العامي أو الشعر المحكي باختلاف التسميات أصله لغة عربية فصحى. في نموذج من النظمة قد يكون أساء لشكل الشعر الشعبي أو العامي للتكسب أو لغرض ما أو للتهريج، ولكن هؤلاء لا ينطبق عليهم مفهوم الشعراء الحقيقي. الشعراء الحقيقي خلقهم الله وعلمهم الشعر بعلامة ذاتية، واللي قال ما علمناه الشعر وما ينبغي له. اللي أقصده أنا ما ودي أطيل عليكم، هناك نظمة دخلوا على الخط، النظمة أي شخص أي واحد تعلمه الأوزان والقوافي خلال شهرين بيكتب قصائد، بس يفرق. الآن اللي أتمناه على وزارة الثقافة وكل الجهات المعنية أن تدرج التراث الشعبي بما فيه أنواع وفنون الشعر الممتدة من القريات إلى جيزان، وممتدة من تهامة إلى الساحل الشرقي، كلها عن الحصاد، عن الرعي، عن الصيد،
عن الحرب، عن الطهور، عن آلاف الأنواع والأشكال من الشعر حنا ما شفناها. في دول ثانية تحتفي بشعرائها وتحتفي بأدبها، وهذا بصراحة أنا أتمنى على وزارة الثقافة ومن هالمنبر هذا. ما في فرق، اللهم اختلف القالب، رسالة الشعر واحدة، أنت لي فدن إلي أو تهيأ، وانتني كالموج عشقا أو تهيأ، وانحني كنخيل من صلبوك في النسيان، واذكر أنك الأوفى وهب للوعد فيا. قد أنبأتني الريح عنك فجئت، لكن جئتني شبحا شقيا، تتشاهق الأحزان في عينيك كالقديس، ترمقني وتغضي كالسجود، وتنتهي في راحتي. شفتاك أقرأها وإن غامت بتفاح الكلام أسن وغيا، ويداك ما كانت سوى هربا، فلا طربا ولا رغبا هززت بها يدي. يا أنت عش وارتع، فلا زال الهوى غضا وغصن العمر لا زال نديا. يا أنت يا من جادت الدنيا بعطرك، جد بعطرك، عبق اللحظات هيا، واستلهم الفجر الشهي، فكل صبح لن يجيء إليك بي إلا شهية. واختر وفي الحالين وصلي، عش لأجلي أو فمت ولها علي، فلقد وهبت إلى التي خلقت لأجلك، ليس من هذا الثرى بل من ثريا، أنت لي فدن إلي. أخذنا نفس المضامين بالفصحى أو بالشعبي أو بالنبطي أو بالتفعيلة. رزق. في مكة سنة من السنوات قبل 30 سنة أو أكثر، ويجب أن يكون للشعر دوره أيضا أو أكثر، والله مرني أحد الأصدقاء، كنت في الجامعة في 84 85 80s، ومرني ومبسوط، قلت الحين نطلع البحر ولا بنهيص ولا الأجواء حقتنا الجميلة أيام. فتفاجأت قال لي صالح أنا بروح عمرة، تبي يلا مشينا، ما تبي قلت له يلا مشيت، ونعتبر وننزل على مكة حنا طالما حنا في الفصحى وفي رسالة الشعر. وصلنا مكة، كانت الساعة الواحدة، مطر خفيف، كان شتاء، والقى ذاك الرجال يوم كل ما لفيت منحني وماسكن عصاه، وتسمع صوت العصا تك تك، عمره حول 90، اخلص امر من عنده ولف طاير، خويي يركض وراي ما ادري ايش السالفه، واجي اذا جيت عنده كذا اهدي وقاعد اتامل هذا الرجل التسعيني اللي قاعد يطوف حول الساعه 2 1 2 في الليل، ما معي ورقة ولا معي قلم ولا فيه موبايل ولا فيه شيء، وبدت شياطير الشعر أبي أكتب ما فيه، فاضطريت إني إيش أقول وأكرر. طبعاً نطوف أنا وخويي، وخويي يقول لي يا رجل قاعد تغني، اتق الله يا رجل. قلت له وش بك؟ قاعد تغني. قلت له قاعد أحفظ شيء. طبعاً ما يدري إني قاعد أتحدث في جو القصيدة. وقدم تقبلها القدم، خطو وإيد وندم، وعمامة بيضاء تكسو الشيب في ثقل الهرم، من تحتها شيخ مسن وارتعاشات وهم، وملامح من صورة الإنسان ما قبل العدم، وعصا تتكتك تك تك تئن من جور القدم، حدباء تحمل سيد التسعين في أرض الحرم، تقتاده نحو الطواف بلا ملال أو سأم، وكأنها عقلت فجاءت كي تقاسمه النعم، وكأنه أخوان من لحم ودم، ذاك استبد به السقام وذاك شهرا لم ينم، ظل الطريق كليهما هذا على هذا انهدم. يا قلب قف وابكي خشوعا قبل أن تبكي ألم،
الفجر أوشك بل أتى، والله أرحم من رحم. دع من رأيت لمن أتيت إليه خوفا واستقم، وانظر إلى ضعفي وضعفك بل إلى ضعف الأمم، واستجد نور الله وارحل نحو هاتيك القمم، واستفتي نفسك هل رضيت عن الصبابة والنغم، ها أنت بين يدي عظيم الشأن فاسأله العظم. إن كنت يوما قد كبرت فأنت أقزم من قزم، أو كنت يوما قد ظفرت فكن شجاعا وانهزم، جاءت بك الأقدار للأقدار فاغنمها وقم، ها قد تشقق سقف هذا الكون والنور استعم، وحمائم الحرم استفاقت والهديل تلم تلم، والشيخ لا زال هناك يطوف شوطا لم يتم، تتساقط الزلات من برديه أرقبها رزم، عيناه بارقتان شاخصتان من فرط الندم، شفتاه راعشتان بالإيمان في صدق الكلم، رباه يا رباه يا رباه. فاعل العود مع الموضوع. بدون يا صديقي، بدون نبض الشوارع نبض، ونبض المدامع نبض. يا أرض ما أنت المشكلة، المشكلة بالنبض، المشكلة بالحب ذاك اللي تجاوزنا سمو وفض، والمشكلة فينا رشفنا نشوته نزوات وتخيرنا عليها البغض، ورغم الدفى واللحظة اللي تحتوينا ما دفينا ولا عرفنا بعض، ظهورنا لظهورنا تضحك علينا وظل حضورنا فاضي وضيق صدورنا مكتظ. نبض الشوارع نبض، ونبض المدامع نبض. يا أرض ما أنت المشكلة، المشكلة بالنبض، المشكلة بالحب ذاك اللي تجاوزنا سمو وفض، والمشكلة فينا رشفنا نشوته نزوات وتخيرنا عليها البغض، ورغم الدفى واللحظة اللي تحتوينا ما دفينا ولا عرفنا بعض، ظهورنا لظهورنا تضحك علينا وظل حضورنا فاضي وضيق صدورنا مكتظ. وإن قامت الدنيا تعلمنا الصبر، ثرنا عليها وانكسر فينا ظهر وارتكبنا رفض، وفي تاليتنا ننتهي بقصورنا أو في بيوت القرض، والأرض ما هي المشكلة بالنبض، والنبض يبقى للشوارع والشوارع تحتملنا نبض. نرجسيس اللي رسم سحناتنا فوق النهر فعلا غلبنا، حطنا بلا سهل لكننا رسبنا، وإرث عرقوب انقسم ما بيننا بالقسط، وصرنا قاسطين لكن القسط اجتنبنا، وعجبنا من بعضنا وعجبنا، خدرتنا نشوة الذات وغفينا في حلوم، والأنا صارت لنا والغيرنا ما هي لزوم، وغيبتنا شوفة النفس وغدينا بهالعتوم. من يفرط بالصديق بهالزمن غير الصديق، ومن يفرط بالرفيق بهالزمن غير الرفيق، يا زمن مجنون ضايع ما لقينا بك طريق،
ولا عبرنا بك ممر. هو صحيح ان بشر واللي تحتنا ارض، الارض ما هي المشكله، المشكله بالنبض، والنبض يبقى للشوارع والشوارع تحتملنا نبض. انا بقفل بقصيده بعد اذن استاذي، بعدين حالق الشنب ودقن على اساس ما يبي يصبغ. عاد والله الشيب حلو عليه. هلا افهم خل مد الهجر بمد لك غصنا خبر. انا اخوك ابن ابوك ادم، انا لا انتظر منك العنا ولا تنتظر مني عنا. وما دام هذه ارضنا والشمس والقمر لنا وروض المشاعر بيتنا، مد الهجر بمد لك غصنا خبر. مد الهجر بمد لك غصنا خبر. انا اخوك ابن ابوك ادم، انا لا انتظر منك العنا ولا تنتظر مني عنا. وما دام هذه ارضنا والشمس والقمر لنا وروض المشاعر بيتنا، مد الهجر بمد لك غصنا خضر. الطيب ليه ازداد غربة؟ وش حصل للناس يا أخي؟ يا أخي من اللي دام قربة واسعد الإحساس يا أخي؟ يا أخي من اللي طاب قلبه من خدوش الياس يا أخي؟ ليه افترشنا الحزن وسقينا رضانا من غضب؟ ليه استحال المزن؟ ليه أقفت عناقيد العنب؟ يا رب حتى اللي نحب سن الصدود بلا سبب. يا رب مرار يا أخي بكل شيء حتى بلحظات الضرب. من آخر التفكير، من آخر التفكير جيت أقرأ على العام الجديد 2000 بيت مضمونها في كلمتين. الأولة لو ما حصل، والثانية يا ريت. ما مرنا في فاية الدنيا سرور إلا سبقنا للقبور، ولا ارتفع فينا رفيع من القصور إلا تهدم بالغرور. غبنا عن عيون الفرح، كنا الفرح محذور ما أوجعه، يفنى قبل نفنى معه، وانزارنا يا مسرعه، يدخل بنا لأحلامنا ويطفي علينا النور. الله حسيبك يا فرحنا، صدق ما عندك شعور. وش فيك؟ كن اللي أقوله ما عجبك. وش يعجبك طاري البنات؟ يا بعد روحي البنات حبايبنا. وش فيك؟ كن اللي أقوله ما عجبك، وش يعجبك طاري البنات؟ يا بعد روحي البنات. هن والفرح من خلقة الدنيا خوات، لكنهن مثله وهو مثل الدموع بلا ثبات. انضيعتك الأولة الثانية والثالثة والرابعة متشابهات، انحيرتك الخامسة السادسة تلقابها نفس المعاني والصفات. أموات حنا بدونهن وبحضورهن يا صاحبي أموات. والآنسات إذا قسن ولا نسن أو عبسن أو نكسن عن كل حسن، هد الرسن واشرى الوسن واشطب على ما فات. وكانك والآنسات إذا قسن ولا نسن أو نكسن عن كل حسن، هد الرسن واشرى الوسن واشطب على ما فات. وكانك تبي روحك تعيش معززة، حاول تمزمز مزمزة وتصبر على قل الوفاء واللي رضاهن معجزة. وهيهات ثم هيهات ثم هيهات ترجع لنا مريم، أو نحتفل عقب النبي عيسى بميلاد الحياة. يا صاحبي ولا زمان المعجزات، خل السهارة للسهر وخل العذارة للغدر، وخلك على هذا الهجر، وخلي يدي في كل يوم تمد لك غصنا خضر. مد الهجر وبمد لك غصنا خضر. لن أطيل عليكم. ونوف شرك تجلس عندي عشان نسوي مفاجعة، ناوي نسوي فيك مقلب بسيط. طبعا أبو نواف مخرج مسرحي فنان تشكيلي، باقي في شيء ما تعرفونه إنه ملحن خطير أي، ويعزف عود من يمكن 35 سنة. أتعلم ولا قلنا أنا وصالح بنسوي فيه مقلب أوكي. ف عاد هذا راجع لكم أنتم، هذا العود وهذا صالح، نبغى نسمع كذا معزوفة عرفت عشان نختم فيها بس.
ترى والله اي لا خلاص ما دام الدعوه ريحيه هو كسر علي البروف اللي احنا مسوينها البارح فقلت خلني اورط اليوم اي والله ترى ما حد يعرف مش ما حد يعرف ايش ورطتني تفضل تفضل ابو نواف سمعنا طيب بدون تسجيل استنى والله ورطني شوفوا ترى الموضوع بيني وبينكم يعني بيني وبين نفسي ويا الله الله قدامي والله مشكلة أسمعكم مقطع صغير ونقفل فيه قفلة حلوة أزيد أبارك بردي إيه أنا بس قبل لا أختم أبو نواف معليش والله فعلا المخرج المسرحي صعب السيطرة على الموضوع عندنا طال عمرك أول شيء حنا أول أشكر أخواني وأخواتي الحضور بعد هذه الأمسية وبعد هجمة السوشيال ميديا يحق لنا أن نقول بأن الشعر بخير شكرا لكم وشكر خاص للمشرف العام على المكتبة الدكتور عبد الكريم زيد وشكر لمدير عام المكتبة أيضا الدكتور بندر المبارك طبعا المشرف العام الدكتور عبد الكريم نائب المشرف العام أجل أنا كتبتها غلط شكرا لأنكم يعني في هذا الصرح العظيم في هذا الصرح الوطني قدمتم لنا صالح الشادي بطريقة مختلفة شكر أيضا